السلام عليكم ورحمه الله البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي مفيده بزاف ومكونات بساط، اللي هي مسمن بالخضره. ان شاء الله نطيبوه في الفران، وانتم تشوفوا معايا المقادير ديال الحشوه وندوزو للعجين ان شاء الله. هانتوما معايا. المهم عندي هنايا بصله مشلضه، عندي هنا فلفله خضراء، واللي بغى يزيد حتى الفلفله صفراء وحمراء يبغى يدير اللوينات، علاش لا. هنا عندي الملفوف، عندي وحده، عندي هنا خيزو محكوك، عندي هنا ايضا القرعه محكوكه، عندي المعدنوس مع التوابل، عندي فلفله حمراء، عندي الكمون، عندي قزبر مطحون مقابس، عندي فلفله سوداء اي البزار، الملحه والمعدنوس البنات ضروري خصنا نكثروا منه، وشويه ديال الحار اللي ما كيبغيش الحار بلا ما يدير الحار، واللي كيعجبو راه كيجي الحار منسم زوين. وعندي البنات هنا الكاشير اللي غنضيفو حتى الاخر من بعد ما طيب ليا الحشوه ديالي. والبنات الكاشير اللي بغى يعوضو بالكفته ولا بلا دند، يعني عنده الاختيار. المهم ندير انا البصله، ندير البصله تشحر ليا، ومن بعد نضيف ليها المكونات الاخرين، الخضر الاخرين يطيبوا. نديروا لها زويته فاش تشحر، وطيب لينا الخضر ديالنا كلها مع بعض. المهم على ما تشحر ليا البصله ونضيف الخضر. هانتوما معايا البنات، بعد ما تشحرت ليا البصله ديالي غادي نضيف ليها دابا فلفله. هانتوما معايا ونضيف ليها الملفوف ايضا، ونضيف ليها الخيزو، ونضيف ليها القرعه محكوكه، ونضيف الكزبر المعدنوس، عفوا غير المعدنوس بوحديتو اللي دايره هنا. غنضيف البنات التوابل. البنات نسيت نقول لكم كنور، عندي كنوره وحده دغري. البنات الكاشير ما غاديش نزيدو حتى طيب ليا الخضره عاد باش نزيد عليها الكاشير، ولا كانت الكفته. مهم ضروري تشحر ليا الخضره ديالي كلها عاد باش كان. دابا نضيف التوابل كما قلت لكم البنات.
نخليها تطلع هايله. غنغطيها باش داك البخار يبقى فيها باش ما تشرب لياش الماء ديالها، باش تشحر ليا الخضره غير في الميها ديالها. نخليها تتشحر وندوز معكم لطريقه العجينه ان شاء الله، لطريقه تحضير العجين. عندي البنات نص كيلو ديال الفينو ودقيق القمح وفرينه، يعني عندي نص كيلو كما كتشوفوا. عندي ندير معاه ضمط البنه كنور وايضا البنات. غادي نحتاج في العجينه ديالي معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره الزبده، نص معلقه الملحه لان درت الملحه الخضراء، نص معلقه من الملحه، نصف معلقه من الخميره ديال العجينه ديال الدار، نصف كاس من الزيت كما كتشوفوا، بيضه واحده، الماء دافئ ضروري ما يكون البنات دافئ لان كنديروا الخميره باش غادي نخلطوا هاد المقادير مع بعضها مع الكنوره اللي درتها. يعني راه كاين ضروري كنور خصو يكون في العجينه، ضمنت البنه وحتى في لاصوص الخضره ديالي. نخلط هاد بسم الله، نخلط هاد المكونات مع بعضياتهم ونتلاقاو ان شاء الله نفرقوا ان شاء الله كيفاش نشكلوا المسمن ديالنا من بعد ما نجمع العجينه ان شاء الله، ونخليها ترتاح. انا ما تكون وجدت ليا لاصوص ديالي وهانتوما معانا تشوفوا الطريقه النهائيه ان شاء الله. هذا المسمن كيجي البنات غزال، كيجي رائع، وكنزينوه بالسانوج بالحبه السوداء وما فيهش تمره بزاف، يعني كندخلوه للفران. بعد البنات ما خلط المقادير مع بعضياتها ندوزو البنات. من بعد ما طابت ليا الشرموله ديالي، لاصوص ديالي جاتني على هذا الشكل كما كتشوفوا، وصوت العجينه ديالي قطعتها على هذا الشكل. دابا غنستمر في التسريح ديال العجينه ديالي، غنسرحها وغادي نعمرها مزيان بالحشوه. هانتوما تشوفوا معايا الطريقه ديال كيفاش غنعمرها بالحشوه، ونحطوهم في اللاطه ديال الفران وندخلهم للفران. بسم الله. البنات كيجيو رائعين بصراحه الله.
تنسرحو مزيان. شويه البنات خصها تكون بارده باش ما تقطعلياش العجينه. انا غير عندي هنا سخونه شويه. البنات العجينه نقدوها من الجناب مزيان، نقلبوا عليها هكا طريف، نسرحوها هكا. البنات كنخليو الصوبه هكا تسرحو مزيان، والعجينه الاخرى اللي كتبقى لي كنقلبها هكا باش ما تقطعليش. العجينه اللي تحت ندير رقيقه باش ما كتقطعش. كيجيو مربعين على هذا الشكل، كيجيو رائع بصراحه الله. ونستمروا كنطلقوا فيه بحال هكا. من بعد البنات ما غنساليهم كلهم بهذه الطريقه، غادي نطلقوا وحده اخرى ايضا. غادي ندهنهم بالبيض، ندير لهم الحبه السوداء. كنطلق مع البنات بالزيت، ندير لهم القليل من الحبه السوداء وندهنهم بالبيض وندخلهم للفران. كيجيو رائعين البنات. الحشوه غير عندي سخونه، خصها تكون بارده باش ما تقطع لكمش العجينه. سرحوا البنات نيشان هكا على العجينه، قلبوا هادي هكا بهاد الطريقه، وهادي نسرحوها مزيان ونقلبوها بحال هكا باش ما تقطعلياش العجينه ديالي، باش ما كتخرجليش الحشوه ديالي على برا. كتجي هكا كيجيو عامرين مزيان، كيجيو على هذا الشكل هكا كتشوفوا. نستمروا بحال هكا تنهيو. نتوما تشوفوا معايا الطريقه النهائيه ان شاء الله ديال هذا المسمن. البنات بعد ما وجدوا لي المسمن ديالي وطيبتهم في الفران، كيجيو زوينين، كيعطيو واحد الكميه زاكيه. الا بغيتو ديروهم صغار كديروهم
كيعطيوكم شي 30 حبه، ولا بغيتو ديروهم كبار كيعطيو شي 15 حبه، وكيعطيو شي كميه زوينه. نص كيلو دقيق كيعطي واحد الكميه هائله في صراحه الله، ومكونات بساط وكيجيو رائعين. كنتمنى تجربوهم، كيجيو على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. بغيتوهم كبار وعلى هذا الشكل هذا كيجيو محمرين في الفران. نتوما البنات كيجيو هائلين. بغيتوهم عاوتاني صغار كيجيو هكا متيولين صغيورين زويونين، كيجيو كميه كيعطيو هائله. انا درتهم صغار ودرت حتى الكبار. نتمنى تجربوهم ويعجبوكم ونكمل لكم بالصحه والراحه.